إذا أعزائي المشاهدين مستمرين معاكم معي الآن أحد ضيوف اليوم لبطولة لجان التنمية التي ينظمها فريق النخيل، اللاعب الكبير سعود الحماد لاعب نادي الهلال والمنتخب السعودي صاحب الرأس الماسية أو الذهبية. أول شيء مرحبا بك أستاذ سعود، وشرفتنا إن شاء الله اليوم. كيف تشوف بطولة الحواري، بطولة لجان التنمية اليوم؟ الله يحييك. في الحقيقة أنا سعيد بتواجدي في هذه البطولة مساء اليوم. وأشكر في الحقيقة اللجنة المنظمة بقيادة رئيسها محمد العتيبي وجميع زملائه. واللي أشاهده الآن وشاهدته الآن شيء يفرح في الحقيقة، لا من ناحية التنظيم ولا من ناحية حتى الفرق المشاركة ولا من الضيوف وجميع الإمكانيات المتوفرة. مهما تكلمت في الحقيقة لنا وفي اللجنة المنظمة حقها، لأنها في الحقيقة تقوم بدور جبار ومهم في الحقيقة. تعرفون الشباب يعتبر أكبر شريحة في المجتمع السعودي. لو ما كان هالشباب الموجودين الآن في حضور هالمباريات وأيضا اللاعبين المتواجدين في هالفرق، لو كانوا ما هم موجودين في هذا المكان وين بيكون موجودين فيه؟ الآن البطولة جالسة تحقق أهدافها. لو ما كانوا موجودين هنا أكيد بيتجهون لأهداف لم يخطط لها والجميع يعرفها. اللي شاهدته شيء مميز ونتمنى لكم التوفيق. وبالنسبة لسعود الحماد هو سعيد بحضوره في هذا المساء وهذا شيء يشرفني. أستاذ سعود، الحين خلينا نبعد شوي عن أمور الترتيبات، نبي ندخل الحين في المضمون اللي هو البطولات الحوارية أو اللاعبين، المواهب اللي يقدمها بحكم أنك لاعب سابق ولك خبرة في هذا الموضوع. هل ترى هناك تركيز على أدوار اللاعبين الموهوبين هنا؟ والله شوف، في السابق كان هناك تركيز على بطولات الحواري وفرق الحواري، وكثيرا من الفرق السعودية جلبت عدة لاعبين من فرق الحواري. لكن للأسف الشديد في الوقت الحاضر صاروا يركزون على اللاعبين المتواجدين في الأندية من أجل جلبهم نعم، من أجل جلبهم حتى على مستوى الشباب ومستوى الناشئين. في الحقيقة أتمنى أن يتواجد كشافين للأندية في مثل هذه البطولات. اللي لاحظته في خلال المباراة الأولى اللي لعبت الآن، أنا لاحظ فيها عدد من اللاعبين جيدين ويملكون إمكانيات جيدة ورافعين من مستوى في الحقيقة هذه البطولة. أتمنى وفي الحقيقة أن يكون هناك كشافين يحضرون مثل هذه البطولات، لأنه بدل ما هو يشتري بملايين من أندية أخرى بيحصل له لاعب جاهز ممكن ما يسجل له مبلغ بسيط ويكون له دور ويكون أساسي في الفريق. كلمة ختام يوجهها سعود الحماد لقناة النخيل والمتابعين. في الحقيقة ختامي أشكركم على والزملاء واللجنة المنظمة على حسن الاستقبال، وهذا ليس بغريب منهم، ونقدر جهودهم الجبارة في تنظيم مثل تلك البطولات. تعرف البطولات هذه تكتشف فيها حاجات كثيرة، تكتشف فيها لاعبين مواهب، تكتشف أيضا فيها كوادر إدارية، نعم، وتكتشف فيها أيضا المصورين والمعلق ما شاء الله تبارك الله، تعليق مميز قد يكون أفضل من المعلقين، بعض المعلقين اللي نشاهدهم في قنواتنا الفضائية. نتمنى لكم التوفيق إن شاء الله، ونبارك لكم مقدما على نجاح هذه البطولة. وأتمنى أنها، وأنا متأكد في الحقيقة أنها ناجحة، ونجاحها يعني استمرارها في المواسم القادمة إن شاء الله. سعود الحماد لاعب النادي الهلال والمنتخب السعودي السابق، شكرا لك.